ما تريده من ابنك أو ابنتك لا يلقن إلا في السنوات السبع الأولى بس، وبعد إذن العوض بسلامتك. نحن بهالسنوات نسيانين الولد، كبر فجأة ما تحملنا، ما ربيته أنت. من 1 ل7 بيتلقى العادات والتقاليد والمهارات والأخلاق، نحن ما لنا منتبهين. تروح لأوروبا بتلاقي أكبر الدكاترة بالابتدائي والوسط بالثانوي. نحن عندنا الدكتور بالجامعة فقط، أما الابتدائي معه كفاءة فقط، أقل شهادة. عم يفوت على الابن أيام بيدخن قدامه، علمه الدخان، أيام بيسب الدين أحيانا. بدها أب يكون المعلم بنفسية أب. عفوا، إذا واحد يعني ماشي بالطريق قام شاف 3 شباب عم يدخنوا، أحدهم ابنه، بقيم قيامته لابنه، الثاني ابن أخوه، عمو ليش هيك عم تساوي؟ هون أخف. الثالث قال له أنت امشي روح. هذا ابنك، استمرارك، استمرارك ابنك. لكم كلمة قلتها بأمريكا كان وقتها كلينتون، مو المرأة، الرجال. لو بلغت منصبا ككلينتون وثروة كأوناسيس وعلما كأينشتاين ولم يكن ابنك كما تتمنى فأنت أشقى الناس. أقسم لكم بالله، إذا ما كان ابنك أو بنتك أو ابنك أو بنتك كما تتمنى أنت أشقى الناس. ابنك امتدادك. لأنه هلأ في حالة بقابلها، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. أقسم لكم بالله ما بيتذوق قرة العين إلا من ذاقها. ابن صالح مستقيم صادق، ما في عنه خبر سيء، الكل بيمدح منه. 3/4 سعادتك بأولادك. ومشكلتنا لك مالي فاضي، لكن لإيش فاضي؟ إذا مالك فاضي لأولادك لإيش فاضي؟ أنا أقول دائما هالكلمة: الآخر أنت له وغيرك له، أما ابنك من له غيرك؟ بدنا نعمل نعيد حساباتنا. بده يكون بيتنا إسلامي. إذا ما بيكون بيتك جنة مالك مؤمن. جنة. بس شو بيصير مع بعض الناس؟ البيت